سلام، مرحبا بكم. ان شاء الله يلقاكم la vidéo كامل بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير ان شاء الله. قبل ما نبداو في la vidéo نروحو كامل نصليو على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عدت لكم فيديو جديد. la vidéo تاع اليوم راح تكون فيها بعض المشتريات البسيطة للمطبخ. واول حاجة نبداو بها هادوما les assiettes تاع البامبو. بالنسبة للسعر نتاعهم 15 mille. هادوما مليح بزاف les sauces. كذلك هادوما la spatule وال pinceau يجيو سيليكون وبامبو هما تاني. بالنسبة للسعر نتاعهم 25,000 الوحدة. عندنا هادوما تاني les assiettes ولا سنيات تاع ال métal، يصلحوا للتقديم كما يصلحوا كذلك تحطوا فيهم الاكل نتاعكم مباشرة. بالنسبة للسعر تاع الصغيرة 25,000 والكبيرة 40,000. وال carafe هذه اللي السعر تاعها كان في متناول الجميع وعلى بالي بزاف راهي tendance. بالنسبة للسعر تاعها 185,000. يجيو معاها 6 كيسان تاعها، كاين اللي يجيو بال doré وكاين simple. Donc انا حبيت نشريها في ال simple parce que هذيك la dorée راح تروح لنا مع الوقت ومع الغسيل. Tout ce qui est simple est beau. واللي وصلت معنا لهاد النقطة من la vidéo ديري abonner و j'aime في la vidéo حتى يطلع معنا في محرك البحث. وهذه l'assiette الصغيرة كنت شريتها وحدها ب15,000. وشوفوا واش راح نسق معها واعطوني رايكم لكن خرجوا مع بعضهم ولا non. Voilà كنت جبت هذه المبخرة الصغيرة. بالنسبة للسعر نتاعها 45,000. ال thème تاعها thème تاع رمضان. Voilà هاي ليكم كيفاه جات مع l'assiette، هي كل وحدة وحدها وانا نسقتهم هكا. ان شاء الله يكونوا مشترياتي البسيطة عجبوكم. وعندنا كذلك هذه ال porte-sucre. بالنسبة للسعر تاعها 10,000. انا ما راحش نديرها للسكر، هنا راح نستعملها لل charbon ولا للبخور. وبالنسبة للبخور انا نستعمل اميرة العرب، بزاف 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 روعة، ريحته grave مليحة. بالنسبة للسعر نتاعو 75,000. شريو الأصلي ما تشريوش المقلد. يجيو من الداخل فيها 9 قطع، تقدروا ديروهم على 9 مرات كما تقدروا تقسموهم. ننصحكم بزاف به، بصح كما قلت لكم شريو الأصلي ما تشريوش المقلد، هذا vraiment إدمان. ونكملوا مع بقية المشتريات. كذلك شريت هذه السبحة اللي جاية décorative. بالنسبة للسعر تاعها 140,000. هذه تاني دايرة حالة. وعندنا هادو تاني les porte-bougies série تجي فيها 3، يجيو 3 مع بعضهم الصغيرة الكبيرة. بالنسبة للسعر نتاعهم 220,000. Voilà هذا هو شكلهم. كذلك هذا الديكور اللي مكتوبة فيها رمضان كريم. السعر تاعو 95,000. كانوا هادو هما مشترياتي البسيطة. ان شاء الله يا ربي يكون la vidéo عجبكم، يكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.